السلام عليكم. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وتكون صحتكم مزيانه يا ربي. وكنشكر كاع الناس اللي اشتركوا في القناه ديالي، جدادين والقدامين وكلكم كنبغيكم بزاف. المهم ان شاء الله اليوم جيت نشارك معكم كما كتشوفوا معايا الميني تارت بالسيترون والنعناع. صراحه كيجيو زوينين بزاف وراه غادي يعجبوكم وكيجيو بنانين. دابا تبارك الله الحامض موجود، نستغلوه نديرو به وصفات بحال هكا زوينين وندخلوا معاهم نكهات اخرين بحال النعناع. كاع كنعرفوا النعناع والحامض كيجي زوين، كيجيو زوينين مع بعضياتهم. المهم بالنسبه للعجينه ديال التارت غادي ناخذ فيها 4 المعالق كبار ديال الزبده، وغادي نحتاجو معاهم هنايا درت انايا تقريبا غير معلقه كبيره ديال السكر كلاصي ولا معلقه اونص، ما تكتروش. هنايا عندنا واحد الفانيلا وبيضه. هادشي كامل غادي نخلطوه هكا مع بعضياتهم، نخلطوهم حتى ديك البيضه كتدخل مزيان في هذيك الزبده. واللي بغى يدير غير صفر بيضه يدير غير صفر بيضه. من بعد انا هنايا درت 8 ديال المعالق كبار عامرين مزيان ديال الدقيق. صافي بقيت كنخلط هكا بصباعي يديا حتى جمعت العجينه. صافي من جمعت لي العجينه كما كتشوفوا معايا، ما نعجنوهاش غير نجمعوها. غادي نديرها في بلاستيكه وندخلها للثلاجه. من بعد من جبتها من الثلاجه نسرحها على جوج بلاستيكات ولا على الورق باش ما تلصقناش. وغادي ناخذ هذاك المول ديال السيليكون هذاك الميني مول ديال السيليكون، وغادي نبقاو نطبعوه بالطابع بنفس الكادر ديال المول، وغير الكادر ديالو كيكون كبير عليه باش يجيو من الجناب هكا هاودين. وإلا كان كبر من ديالي يكون حسن، ولكن حتى هكا جاو زوينين بحال هكا. وغادي نحطوهم وندخلهم الفران يطيبوا عادي هما راسهم كيهودوا. ها هما كيف كيجيو زوينين بزاف، وكيجيو الباط كتجي هائله، كتجي رائعه بزاف. كنتمنى تجربوهم. ندخلهم بعد على الفران على 180 درجه حتى كيطيبوا لنا ويتحمروا لنا وكنخرجوهم. بالنسبه هنايا الكريمه اللي غادي نحتاجو، الكريم باتيسير غادي تكون بنكهه ديال الحامض والنعناع. غادي نحتاجو فيها النعناع، ونحتاجو قشور ديال الحامض، وغنحتاجو نص لتر ديال الحليب. هادشي كامل غادي نديروه على النار حتى كيفاد داك الحليب، ونخليوه حتى يبرد. صافي يبرد وهو كيرقد في هذاك النعناع والحامض. هنايا غادي نحتاجو جوج ديال الصفر ديال البيض. هنا باش غادي نصاوبوا الكريمه، وغادي نديرو تقريبا معلقه ونص ديال السكر. علاش؟ حيت المورانغ غادي يكون فيه السكر، ما نكتروش بزاف. وهنا احتاجيت 3 المعالق ديال النشا، 3 المعالق كبار ديال النشا، ومعلقه ديال الكريم باتيسير ديال الحامض اختياريه، الا ما باش ديروها ما ديروهاش. من بعد درت نص حامضه عصرتها، وغادي نخلطو هادشي هكا مزيان. صافي من بعد غادي نصفيو هذاك، نديرو واحد شويه من داك الخليط ديال الحليب، ونحركوه كامل ونرجعوه للنار حتى كيعقد لنا، ونغطيوه ونخليوه يبرد تماما. من بعد غادي ندوزو المورانغ اللي ساهل. غادي نديرو هنايا جوج ديال الصفر ديال البيض، وغادي نديرو هنايا 6 المعالق، من 6 حتى 7 المعالق ديال ديال السكر كلاصي. ونديروا واحد غير نقيطه ديال الحامض في هذاك ولا الخل في هذاك البيض. صافي كنضربوه مزيان حتى كيولينا على شكل مورانغ باش نعمرو به هاد لي طاغط ديالنا. صافي من بعد هنا الكريمه كما كتشوفوا من بردت لنا غادي نحطوها فوق هذوك ميني طاغط هكا كما كتشوفوا. صافي غير معلقه كيجيونا بهذا الشكل، كيجي الشكل ديالهم زوين هكا. صافي حتى كنساليو الحبات ديالنا، وغادي نديرو المورانغ باش يجيب حلواني او بوش. صافي وغادي نصاوبو به هذاك هكا كنزينو به هذاك الميني طاغط ديالنا. انا عندي هنا هاد البوش ديالي، وعندي داك السنينات ديالو ما كيديروش مزيان، ولكن ماشي مشكل. اللي ما عندوش تقدر غير بالمعلقه يحطهم بشي طريقه عشوائيه، راه كيجيو زوينين. صافي من بعد من سالينا الحبات ديالنا كاملين غادي ندخلوهم للفران، نشعلوا عليهم هي من الفوق
باش هذاك البيض كيتحمرنا وكيعطينا هذاك اللون، يعني كيتحمر اللون ديالو من الفوق. صافي ولد زين. غادي نحتاجو الحامض، مرصويات ديال الحامض، ونحتاجو النعناع. صافي كنقطعوهم بهذه الطريقه. وغادي نحتاجو النعناع كذلك، وغادي نزينو بهم الحبات ديالنا. وكنتمنى يعجبكم المينيطار ديالنا ديال اليوم، حيت فعلا جاو زوينين بزاف وجاو بنانين بزاف، وجا الشكل ديالهم حتى هو زوين، بسيط وساهلين وزوينين في نفس الوقت. نحضروهم هكا للضيوف ديالنا مع شي كاس ديال العصير. كنقول لكم بالصحه والراحه مسبقا، وان شاء الله يعجبكم تعجبكم وصفتنا اليوم. ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات واحد اخرين، وتلاقاوني ان شاء الله في فيديو اخر غادي ندير لكم فيه واحد مينيطار ديال الفخيز، عاود كيجيو زوينين بزاف، وان شاء الله يعجبوكم. وبصحتكم وراحتكم مسبقا، ومع السلامه. تهلاو في راسكم.